السلام عليكم خاوتنا من حداده لحداده، نحييكم كامل، مرحبا بكم مع وزارة العرائس. كيما عودناكم خاوتنا، وعدتكم باللي غدوه ان شاء الله دوكا ستوجب السلعة. ماذا بينا دوكا خير من غدوه، ماذا بينا اليوم خير من غدوه. خاوتنا بارطاجيو لنا ال live ال maximum. خاوتنا رانا متواجدين في البليده، ولادي يعيش حي جواجله دخل ماشينو. خاوتنا راهو جاب شوية شوية جديد. خاوتنا نحط لكم كاع واش كاين جديد، toujours كاع واش كاين جديد. الله يبارك ما شاء الله، راهو جاب كيكوطات، راهو جاب les services demandés الوقيله تاع les services، راهو جايب شوية شوية جديد. خاوتنا طلعوا لنا غير ال live باش يلحق كامل les clients تاعنا. بارك الله فيكم خاوتنا، نحبوكم في الله. 58 ولاية، الله يبارك ما شاء الله. ها ها شو الله يبارك يا ودي، قوة قوة الله يبارك. ها هذا في جديد، هذا في جديد الله يبارك، عنده جديد الله يبارك، عنده جديد الله يبارك. طلعوا لنا غير ال live فقط 280، زيدوا طلعوا شوية خاوتنا ونبداو معاكم بجديد الله يبارك ما شاء الله. خاوتنا وجدوا رواحكم، نعاودوا طنبوله واعرة في اليوتيوب. خاوتنا نعاودوا طنبوله واعرة في اليوتيوب، abonnez في اليوتيوب عندنا خاوتنا، رانا في 31 تلحقوا للربعين باذن الرحمن، نزيدوا طنبوله واعرة كي نوعدكم باذن الرحمن، طنبوله واعرة واعرة باذن الله، باذن الله، باذن الله. رانا ب 31 الله يبارك، 31,000 طلعوا للربعين الخمسين باذن الرحمن، نضربوكم بطنبوله واعرة. ودوك نعاود دوك نديروا لكم طنبوله تاع شعبان، ما بقالوش شعبان ان شاء الله بربي ندير لكم طنبوله واعرة ونزيدوا، ولا زدناكم 40 ولا 50,000 باذن الله، نعاودوا لكم طنبوله باذن الرحمن واعرة باذن الله، واعرة باذن الله. الله يبارك حتى مربوحه، بارك الله فيكم، الله يبارك، الله يبارك ما شاء الله. عجبتكم ما عندنا والله غير الله يبارك ما شاء الله. دوك نجيب لكم سلعه لوز باذن الرحمن، والاسعار في متناول الجميع. نجيب لكم السلعة والاسعار في متناول الجميع. هذا وين دينا خاوتنا ال marché ماناش قابضينو تاع الماعن الحمد لله، mais كاين الله يبارك، كاين العباد ما شاء الله، كاين الرجال الله يبارك ما شاء الله. نقبضوا السوق باذن الرحمن ونجيب لكم كاع واش كاين جديد. وين في بليده؟ رانا في بليده، ولادي يعيش حي جواجله داخل مارشينو خاوتنا، داخل سوق النور. اللي ما يعرفش يدير مارشينو في المرسى وعندنا باذن الله. ما شاء الله، بسم الله ما شاء الله، ربي يفتح عليكم. برافو، بارك الله فيكم خاوتنا، بارك الله فيكم، ça fait un grand plaisir خاوتنا. لحقنا ولا غير الله يبارك ما شاء الله في ال live. هذا وين كتب الله، هذا وين كتب الله عز وجل. وين المحل؟ في البليده، ولادي يعيش حي جواجله داخل مارشينو، فوق المحل الثاني، فوق المحل الاول تاع الوزارة، فوق المحل الاول تاع الوزارة. صاي محمد شوف باش نكمل مع الناس. العنوان من فضلك، دير وزارة العرائس في المابس راك عندنا، دير مارشينو في المابس راك عندنا ما شاء الله. العنوان من فضلك، بارك الله فيكم. رانا في البليده، ولادي يعيش حي جواجله داخل مارشينو، داخل سوق النور، داخل سوق النور. الله يبارك. طباسه بيوضه، كاين طباسه بيوضه. صاي محمد، صاي صاي، هاي الله يبارك ما شاء الله، ربي يكمل بالخير، بارك الله فيكم. عمي محمد ما انت تعرفوك صاي deux services خاوتنا. شو الله يبارك بضاعة، شو البضاعة الله يبارك ما شاء الله، هايلة هايلة الله يبارك. هذا قهوة وحليب المدير، قهوة وحليب صاحبي، قهوة معاه السكريه ومعاه البقراش تاع القهوة. راكم قريب انكم خاوتنا، زيدوا طلعوا لنا الانكم ومعاه البقراش تاع الحليب. راكم 900 ما شاء الله. حطوا لنا السومه، السومه باينة من نحطوها، احنا معروفين بالسومه بالاسعار، احنا الاسعار لازم نونسيوها باذن الله ما شاء الله تبارك الرحمن. الله يبارك، 900 ما شاء الله، عجبهم الماعن، الله يبارك ما شاء الله. من اغواط نحييكم بارك الله فيكم، تحية كبيرة الناس الاغواط، تحية كبيرة الناس الاغواط. bon كاين هذايا، كاين هذه، كيكوطه هذيك اللي couscoussière كفاية منايا. وعندك هذايا واسمه هذا محمد، هذا يحيي كلش. هذا دير الدجاج داخل يرحيه. الله اكبر. هذا راهو داير حاله. او داير حاله. إيه. هذا راهو داير حاله تاع ميلتي سمارت. ميتي سمارت هذه ماركة عالمية هذه، نجيبوا لهم كاع. شوف هذه الماركة نجيبوها في كلش، بانيناز هذيك واسمه الماركة اللي حبوها كاع واللي ماشية في تاع الالمان. جاب لي ربي هذه المانيا. الميتي سمارت l'importation يجيبها واحد منا، بصح واش راهي ناجحة الله يبارك، صادقة صادقة ما شاء الله، مريقله باذن الله. ما كاينش كيما الميتي سمارت. الله يبارك ما شاء الله. محمد دير لهم طنبوله في الواعر. عاودت دخلت هذه كوطه 3 راهي عاودت دخلت، عاودت دخلت، سقساو عليها هذه. عاودت دخلت الله يبارك ما شاء الله. السعر تاعها شحال محمد هذه؟ هذه راهي 1,050,000 في 7 لتر. مليون و50 990. شو 7 لتر 1,050,000. 1,050,000. 5 لتر 990. 990. اه 990. 990. هكا couscoussière تزيد 60,000 وتدي ال sept خير محمد. كاين اللي يسحق وحده صغيرة، كاين يسحق وحده كبيرة. ايه كي تكون عائلة صغيرة صحي اللي يقلك ما شاء الله. Panineuse هذه ثاني 201. 201 كذلك. 201 صح. تخدم في الصوالح، في زوج صوالح. زوج صوالح. ايه طرواو الامان. وين المحل؟ شوف صحيح. شوف هنا panineuse. ها وري لهم في la photo. ها من البلاكه الله يبارك. منا panineuse ومن البلاكه. سما هذه معناتها les cheese و les sandwichs ما تزيدش تشريهم برا غاشي. مريقله. مريقله هنايا تقضي تقضي هنا morceau ال viande hachée وتشويه لك هنا. شوية الله يبارك ما شاء الله. علم كبير الله يبارك ما شاء الله. هذه شحال درناها المدير؟ ال panineuse. Panineuse ايه. Panineuse شحال راهي المدير؟ ادرس لنا تشوف. هذيك دير 690. 600 بالصرف محمد، بالصرف بالصرف 690. 690. 700 غير 10 خوتنا، 700,000 غير 10,000. غير 10,000 صحيح. وهذه قهوة ال blender. Blender ايه 680. 680 هذه 680,000. 600 بالصرف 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 هي خلاص. وعندك هذا يا المدير؟ هذا عندك البرا. البرا. البرا هذا شوف عندي quatre modèles. Quatre modèles. كاين تاع 380 صحيح، وكاين تاع 335. الله يبارك. كاين اللي يجي inox complet. زين الله يبارك ما شاء الله. Aspirateur صاحبي. دوك هذا راهو كيما يقول لك حلم كل امراة. ها L'aspirateur هذا. الله يبارك ما شاء الله. هذا الغبار ما تزيدش تسمع به في الدار. الله يبارك ما شاء الله. عندنا مذبوحه بارك الله فيكم. رانا في البليده ولادي عايش حي جواجنا دخل مارشينو خاوتنا اللي ما يعرف يدير مارشينو في المابس راهو عندنا، راهو عندنا. دير وزارة العرائس كذلك راهو عندنا، عندنا المابس خاوتنا. مرحبا بكم، حبوكم في الله. الله يبارك. اليوم طلعوا Aspirateur صاحبي ما شاء الله. 1200 ما شاء الله تبارك الرحمن. محمد وجد لهم طنبوله واعرة هذه السمانه، ريق لهم طنبوله واعرة. حنا موطينا غير هكاك باش نطلعوا اليوتيوب كذلك. هذه هي وراح نمونطيوها غير هكاك باه ما نطولوش عليكم خاوتي. صحيت صحيت. ها اللي يحب كذا نسيو له هنايا يدي حاجة بال garantie خاوتنا، يدي حاجة بال garantie. الله يبارك ما شاء الله. ها يا ودي الله يبارك ما شاء الله. L'essentiel هاي كيما في la photo خاوتنا بالطبع. شحال درنا لهذه الله يبارك؟ هذا 890. 890,000 خاوتنا. هذه 890,000 الله يبارك. 890. روحوا les services المدير. Les services باذن الله. شوف كاين هذا الموديل، كاين deux modèles. كاين deux modèles. كاين deux modèles. هذا موديل واحد فيه blanc وال noir. والله كاين موديل تاع 1,080,000 وكاين موديل تاع 990,000 في الكبير. راني نحكي على الكبير. الكبير ايه والصغار فيه شحال من pièce؟ كيما هذا السكريه البريق و6 6 مع 6 فيه باصة. شوف عندك 6 6 12 و6 18 20 21 pièce. 21 pièces خاوتنا. مليون شحال هذا؟ هذا كاين، هذا قلت لك كاين deux modèles، كاين تاع 1,080,000 وكاين تاع 990. هذا normalement 990. هذه الباطا صغير. صغير هذا صغير، هذا يدير 780,000. 780 والاخر 1,090,000. 1,090,000. واش كاين موديل موديل؟ واحد اخرين مازال ما جبدناهمش. كاين les modèles واحد اخرين مازال ما جبدناهمش، دوك نريقليو لها ان شاء الله بربي الامور تاعها. باذن الله غدوه ان شاء الله يصير السلعة من اسبانيا. باذن الله. مرحبا بكم خاوتنا. مرحبا بكم. بارك الله فيكم خاوتنا، نحبوكم في الله. ها قلنا هاو المحل خاوتنا، رانا هاو الوزارة غير هنا، هاو الوزارة غير هنا. الله يبارك ما شاء الله. هو راهو هنا، الله يبارك. عندنا هذه 195 الف خاوتنا، هذه 195. عندنا هذه السلة 50 mille، ارحي 50 الف هذه خاوتنا، 50 mille. واش كاين ماشينه تاع القهوه. ايه هذه قبيلة شفتها ما بعد. كاين هذه الماشينة هذه تاع دوك القهوة. ينساو ال presse صاحبي، تجيبيها بالبريقه تاعها. الله يبارك. تاع الزجاج. تنجم دير العائلة normal، ماشي غير والله دير. دير القهوة تاعك وتحطها وتعصر. كيما تاع كيما ال presse، كيما ال presse، شغل كيما ال presse، إيه. الله يبارك. هكا بصح وتعصر. شحال من الكاس هنا ترفد؟ واحد الربعه خمسه. ربعه، ها هي شوف، تعمر الماء هنا. ايه 4 كيسان صح. ها هو ال bouchon تاعها. هاي 4 كيسان. ترفد لك الماء هنا. صحيح. هذا fonte هذا. ايه باينة ماشينا. اي والله. بالطبع. عندك الله يبارك. côté vapeur اللي يسخن الماء ولا تحب دير tisane في الخفيف، تعمر الكاس تاعك تاع الماء، دير هذا هنايا ولا دير الكاس تاعك تطلق vapeur يسخن هذاك الطاس ليه ودير ليبتون تاعك ولا اللي هي tisane. عندك هنايا تبلوكيها تحبسها، من هنايا تعصر القهوة تاعك صاحبي. ما شاء الله. حاجة شابه، وال Multismart راهي ناجحه، ربي يبارك. راهي ناجحه. والله غير راهي ما شاء الله، راهي très demandée في السوق ها. باصها شحال كاين بالبريقه باصة تاعك. خاوتنا. شوف ها. mais ان شاء الله بربي نزيدو نجيب لكم الطباصه بزاف. روح شو الموديل هذه، واش كاين هنايا الطباصه اللي عندنا هذو 100 وداخل الطبسي باذن الرحمن، راهو داخل الطبسي باذن الرحمن. راهو جاي شعبان رمضان، اللهم بلغنا رمضان باذن الله، يكونوا عندكم les choix في الطبسي، يكونوا عندكم les choix في الطبسي. عندنا هذه ال gamme وعندنا هذه في ال noir وعندنا هذه ما شاء الله وعندنا هذه وعندنا هذه. هذو les modèles تاع الطباصه اللي عندنا. بارك الله فيكم خاوتنا. شحال ماشي تاع القهوة محمد؟ 550 الف، 550، 550. ربي يحفظكم خاوتنا، نحبكم في الله، والسلام عليكم ورحمة الله. التوصيل كاين هنا التوصيل 58 ولاية في الاواني، وعندنا التوصيل في الافريشه كذلك 58 ولايه. la commande عبر الفيسبوك. بارك الله فيكم، حبكم في الله، والسلام عليكم ورحمة الله.